هلا هلا معزاتي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ عساكم طيبين يا رب. فيديو اليوم راح يكون معكم لورا ورح اجاوب على تعليقات تحميل توكا بوكا بتحديث الاحداث زي ما قلت لكم بهذا الفيديو. شكرا كثير على 369 مشترك. خلونا نبلش الفيديو. هو هذا الفيديو على سريع. شكرا على 33636 مشاهد و 261 like و64 تعليق. خلونا نبلش يلا. اولا تقول تعيشي حياتي، الله يسعدك، وانت كمان play mode. okay، لما شاهدت اعلان تحميل بطيء جلس 5 ساعات والحين طبيعي، لانه يحتاج وقت كتير طويل. love to me too. شكرا، بس البيت اللي سويته تشال الحل. سويت الحل شورت. عملتها ايوه الفترة الطويلة زي ما قلت لكم انه يحتاج وقت طويل. الحمد لله انه انت فرحانة وانه ضبط طريقة معاكي، وشكرا يا قلبي الله يسعدك. عفوا يا حبيبتي. لما شفت بتموتي من غير شر عليكي، عادي فرحة واللي فرحت مو بتموتي. هذه اختي، في بنت جابت تعليق سلبي فاختي ردت عليها، شكرا. okay والله حقيقي ولا الايفون يتهكر الايباد؟ لا كلهم الايباد والتليفون الايفون كلهم مثل بعضهم. سويت كمان فيديو شورتات فوق عن الايفون، عن الهواوي، عن كل شيء تشتو فوق. وكمان اختي بتقول اقصد مرة يا جماعة انصحكم تشوفوا قناتها مرة. شكرا ومرة عفوا. كيف تحديثها بالتحديث الجديد؟ بتعيد الطريقة مرة ثانية. ما جت لك؟ حاولي لا تيأسي. مفيدك بشرتني يعني ما بتعملي بس okay عفوا، اعتبرها اني قالت شكرا. الحمد لله مني ومن امي، اللي فتحت لي القناة. شكرا مامي. يتكبك حكاية عفوا. جماعة هذا اللي أشرت عليه، بدي تقولوا لي شو معنات هذا التعليق، ما افتهم لي يا جماعة. شكرا بس ما جربته. يا عمري، بحبكم انتوا لما تشكروني بدون ما تجربوا، ولما تجربوا راح يضبط معاكم لان انتم فرحتوني. love me too you too. okay ما زبط. انا كنت فرحان، انا كنت فرحان مش كنت فرحانة. جماعة شوفوا الصورة وبعدين احكموا. okay فرح ما تفرح. هون مكتوب okay، هون كيسات. خلينا نبلش من هون. بتقول انه في اخطار عشان ما تدري كيف تحملها وهي خايفة. في يمكن هم يقولوا لها انه في فيروس، يمكن اخطار اكثر. جماعة فيروس يعني التطبيق مو نافع معكم. نزلت بطرق ثانية، بتطبيقات ثانية. okay يعني شو اللي بعد معه؟ جوالها هواوي. قلت لكم نزلت طريقة بجوال هواوي، في فيديو بيضبط عن جوال هواوي. ايوه قلت له خلاص. okay الانترنت عندك مو مزبوط لانه عادي بتضغطي وبيجلس فترة مشان النت يستوعب انه بدك تعملي شيء بعدين down. خلينا نشوف انا ومين. حتى انا والله، حتى انا. okay انا جاوبت. مدري كيف اشكرك، مدري كيف اقول لك عفوا. وهون مرة شكرا أحبك me too. حسبي الله ونعم الوكيل في هذا الدين. ايه تحسبي على دين الإسلام للي كان ناقصني. wait هذا هو نفس اللي قلت لكم. قولوا لي يا جماعة ابليس هذا، ابليس هذا شو فيه؟ هذا فيه خلل. هو تعليقاته، تعليقات السلبية مو حلوة. please يا جماعة. جبت طريقة جوال ايفون ما يشتغل عندي. ان شاء الله يشتغل بس لا تيأسي، يوم يومين كذا 3 ايام. okay سويت تنزيل على اي حال في ايبادي عادي. okay ما في شي، لا تخافي حبيبتي، بس يوم يومين وراح يضبط لك الملف بار. روحي على الطريقة الثانية اللي سويتها. نشوف شو في رد غيري. انا عادي، انا دخلت تفاصيل، احب الناس المبادرين. شكرا لك يلي علقت على التعليق. انت ما ضبط لك لان كتبت ريمو طلع صورة بيضاء لان الانترنت عندك مو ضابط. الانترنت مو ضابط. خرب جوالك. طيب خرب جوالك كيف؟ كيف خرب جوالك وتعلقي؟ يمكن من جوال ثاني تتكلم على جوال ثاني، الله اعلم. هذا رح اخر شيء رح نرجع له، ما عليكم. يقول لي قد يظل هذا النوع من الملفات على هاتفك، جرب الطريقة الثانية. خلينا نشوف من رد عليه. اوه مو انا يعني، وانا بعد هو هاتف ما تمشي عليه. اي والله انتو جربوا على الطريقة الثانية. هذا كمان اخر شيء ما طلع ومسحته كبوكا. ليش ما صار؟ يوم يومين وراح يصير. بسم الله الرحمن الرحيم. انا زعلانة منك، okay؟ انت زعلان مني وانا زعلانة منك اكثر من انت زعلان مني. يا جماعة ليه التعليقات السلبية؟ ليه التعليقات السلبية؟ please، يعني فيديو أنا بتكلم معكم بكل حب ولطافة، ليه التعليقات السلبية؟ يلا لو فيك تشوف هذا الفيديو تمسحه لأنه okay كذابة ما ضبط عندي. جماعة جماعة الله يخليكم، تعليقات سلبية لا، تعليقات سلبية بروح اشرب مي وجهي. انت لا تزعل مني ولا ازعل منك، انت لا تكذب علي وانا لا اكذب عليك، انا ما بكذب، انا مو كذابة. جماعة شو فيكم؟ اسمعوا مشان تقولوا انا كذابة، بنشوف الطرق اللي سويتها غير هذا الفيديو. 1 2 3 و4، وهذا الفيديو الخامس. يعني انا كذابة صح؟ انا كذابة خلاص. يلا بس هذه كانت اجوبتنا اليوم. والله بحبكم كتير، شكرا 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 كتير على هيدا المشتركين و التعليقات السلبية.